هاي جايز، السلام عليكم. كيفاش دابا الفيديو اليوم؟ ان شاء الله راح نبدا ستار، ماشي حنبدا، راح ندير اوتوريزاسيون باش نبدا. دونك ان شاء الله يقبلوني. راني رايحه دوزو بيدو، رايحه لمصطفى وراني رايحه لبنعكنون. اذا ما قبلوناش في هادو ما نروح نشوفو واحد اخرين. بون نورمالمون هي لوتوريزاسيون تجيكم من لافاك وتروح بيها، مي لافاك حرشوا بينا وجابوا بينا الوقت ديجا. لي موين تاعنا تاع دوزيام اني مازال ما خرجوش. ايماجيني فو السمانه الجايه راح ندخلو نقرب خوازيام اني، حنا ما بناش مي باش عندنا موين. بون لا بس الحمد لله يعني بصح لي نوت عندنا دونك درنا وحدنا، مي بصح مازال ما نيغولفي النوت ني والو. دونك جابو بينا الوقت، مبقيتش نستناهم انا اكثر من هكا. لازم نبدا ستاج، ديجا الميزاني كاع بداو. انا كي كنت عندي ان اكزامان هذاك اللي قعدت روطارديت هاد لو ستاج، دونك لوكا كتبت اوتوريزاسيون راني رايحه لي زوبيتو هادوما. ومن بعد ان شاء الله يقبلونا، برك يقبلونا. خلو الشبيبات تتعلم، خلو لي زيكسترن يتعلموا ان شاء الله يا ربي يقبلونا. و دعموا يا لو كان شويه قبل ما Petit jeune, destination Brissot. راني مجوزة زوج تبعي وعندي ندور في لادمينستراسيون البيرو اللي ندخل يقول لي شوفي البيرو هذا، شوفي البيرو هذا، شوفي البيرو هذا. فريمون دخت البيرو هاد مازال ندور. سو اكشلي هاد البيطار بزاف كبير، راني غير ندور كل واحد يبحث من عند الاخر. مش فاهمين هما اصلا واش كاين واش مكاش. سو مازال لازم نحوس باش بعد بكره نلقاها. دونك بعثولي واحد السيرفيس كنحوس عليه. سو هنا راه خلاص فينالمون بعث لصاحبتي وحده دارت ديجا لوتوريزاسيون اي تو. دونك قالت لي ماشي في لادمينستراسيون، قالت لي روحي لشاف سيرفيس. جيت نديرلكم كونط روندو. هدرت بصح الحاس كاع ما باش، دونك راني نعاودوه لكم في المونتاج. دونك فطرت و رحت لوبيتال، قلت لكم نروحوا ديريكتومون شافت سيرفيس. لا السيرفيس اللي حابين نديرو فيه ستار، متقعدوش ديرو في لادمينستراسيون يعيوكم في باطل. ومن بعد بوغ بنعكنون قالوا لي ماشي لازم اوتوريزاسيون. دونك غدوه راح نجرب بنعكنون نشوف الاجواء فيه كيفاش. اذا ما عجبنيش نروحوا لمصطفى. دونك فوالا نخير واحد فيهم نكمل فيه ستاج. بنعكنون يجي شويه بعيد على الدار، دونك مصطفى سي بوكو ميو. سو جايز اليوم قلت قبل ما نروح نسبة على غدوة تكون عندي اون ايدي ابوبخي على لي سوان اكسيتيرا. ماشي واحد يسقسيني بالك وشنو هذا وشنو هذا ما نعرفش. دونك قلت ما نضرب طلع، هي نورمال كيما نعرفش نورمال، ولكن ما تكون عندي اون ايدي باش ما نتخلعش. دونك لقيت هاد لاشين اسمها اس ان ان تمريض بزاف هايل. دونك شفت شويه لي فيديو ديالو شغل تبسيطيه بزاف تاع زوج هكذا ديال باردون ديال لي فيديو ولا ما يكونش اصلا فيهم بزاف. تلقاو فيهم زعما كالكو فيديو نقولوا هذه تاع الجراح، ماشي حاجه كبيره. نتلقاو دي بتي فيديو ويتفهم بيان بالتبسيط، شغل فريمون بزاف هايلين. دونك ايسيو تفرجوهم نتوما. بعد فيديو تعليم الخياطة وفيديو تعليم الغيار على الجروح بإذن الله. في الفيديو ده زي ما وعدتكم هنتعلم ازاي نفك تالمو كانوا بزاف لي زيكسترن ما قدرتش نقول غير زيدو يعلمني. دونك كنت نسي نشوفو نعاود وحدي وإسيو تتعلموا بالخيط اللي يكون منتهي الصلاحيه، ما تروحوش تستعملوا لي مليح واللي يستحقوه في السبيطار بعد كي يخلص ما يلقاوش، باسكو حنا تعلمنا به. دونك إسيو تستعملوا هذاك القديم ولا اللي يكون باقي شويه ولا. دونك هذاك اللي تستعملوه ما تروحوش تجبدو جدد. ومام مع بالي درتها كاع ما غتخا مي بغاني نتعلم. عجبتني بزاف
في بنعكنون سي كو بزاف اورغانيزي دونك كيما هادو الاجور تاعهم شحال منظمين دونك هنا كيما لي هناك البسباغ هنايا دوك الخيط كامل بالارقام تاعهم مسقمين دونك على حسب الخيوط الخشونه دونك هنا لي سيروم لي سورانغ لي توب نديرو البريلافمون للسيد يعني يكون مريض هادوما سي بور لانستيزي اي هادي اللي مليحه سي كو كاين ام دايرين لي غون لي سايد وانتما وجدتكم باش تشوفوا كاين بزاف انواع ديال لي زانستيزي دونك فريمون عجبتني الحاله تري بيان اورغانيزي. هلو بون ما قدرتش نصور لكم بزاف باسكو فريمون ما قدرتش نحمل كي كان دونك شفت واحد لا سوتور هنا فيها في رجل الباسيون فريمون ما حملتش دونك جاتني الدوخه وفريمون قريبا نتغاشى حتى خرجت من البلاصه اللي كان سوتوري فيها فريمون ما كنتش قاعده نستنى في روحي هكا مسا كاع قاعدين يقولوا لي دكتور راح لك دكتور راح لك جاسبر دونك هذا هو النهار تاعي ما قدرتش نريح حتى دوك راني طالعه للدار اي فوالا بوغ لوبيتال اللي راني فيه تاع بنعكنون. بور دوزيام جور صبحنا على لو سي جي ما كاش كيفاش نصوره لكم مالوغوزمون باسكو لازم الباسيون يكون عريان دونك لازم نستعملوا هذاك لو جيل اي هادوك لازم نعرفوا وين نديروا هذا تاع القلب اللي درت تخطيط تاع القلب لازم نعرفوا وين نحطوا هادوك الالوان. هنايا بور لي بريلافمون دونك كاين 3 توب ديفيرون حنا كلشي واش تعلمت دونك كاين البلو الفير هادي بور لا بيوشيمي كاين وين لازم غروباج كاين بزاف صوالح دونك لازم تعرفوا دونك ومام كي تعمروهم لازم يتعمروا بالترتيب دونك لي بلو قبل بعد لي فيولي ابري لي فار هما الاخرانيين. بون بور لي بريلافمون وي جي اسيي دونك هادو ما علاش مختلفين على حسب لونتي كواغولون معناتها ضد التخثر باش ما يتخثرش الدم. انا كنتعلم من هذيك لي توب يعني كل واحد وين نستعملو فيه فريمون واحد لي زانفيرميير اللي طحنا فيهم ولا لي زانفيرمي بزاف هايلين الله يبارك ما شاء الله دونك في لي دو زوبيتو كو سوا في بنعكلون كو سوا حنايا فريمون هايلين ميم لي ريزيدون بزاف هايلين ربي يعطيهم ما يتمناو وشغل ماشي كيما كنت نسمع عليهم يقولك ما يعلموش ولا العكس شغل حنايا دي ميدسان هما دي زانفيرمي ويعلمونا وهكاك وبزاف فريمون بزاف هايلين. هنايا كانت درنا حنا كنا ننجيكتيو دونك هنايا لازم تحوسوا على هذيك لافين بيان تفو الكولي دونك باش ما يدخل حتى حاجه اي حنا لكم تاني واش تعلمت شويه منو لهيك دونك لازم كي ننجيكتيو في لافين تاع الباسيون فوالا لازم نجبدو شويه اذا خرج الدم معناتها راهي صح تما دونك انا انجكتيو اذا ما خرجش لازم نزيدو نروح نحوسو على لافين بيان وين راهيك فوالا دونك هي ماشي لازم نديروها في اليد تقدروا ديروها في لافون برا دونك على حسب ليفان تاع الباسيون وين يبان بون بيرسونيلمون انا سييت في ان باسيون اللي كانوا ليفان تاعو باينين دونك فوالا دوك ولا غير يجي باسيون اللي يكونوا ليفان تاعو باينين نقولهم ودنا هذا انا ندير فيه دونك فوالا مون باسيون و فريمون هي نورمالمون il faut pas تقولهم بلي دي ستاجي سينو ما يخلوكش تيمي هذاك شغل كان غراف انتيك وقلت لكم لافين تاعو كانت باينه فري باينه ما قال كبير بصح كانت باينه دونك il faut الكولي مي ما شوفوا هي على بالي لازم نديروا الكول بصح كي تكون قدام الباسيون تتلف لك ولا بروميير فوا دونك الكول ما خرجتليش ومزيان كانت لافارميير معايا دونك هي اللي دارت الكول اكسيتيرا اي فوالا دونك سيتي تري بيان باسي ولا داك الباسيون غراف هاي كي تحاول لي باسيون ملاح يسيو نتوما ديروا لهم اذا شفتوهم شويه خلوا بريفيرونس لافيرميير هي اللي ديرهم دونك لازم تبيكي بهذاك دوك لي بيك ما بيكي يعيطولها فريمون ايا تم خرج لي الدم فاسيل الحمد لله. هنايا تعاوروا هذوك لي يوتيوب دونك على حسب كل واحد شحال لي يوتيوب يعطوهم له دونك كي تروحوا تفهمكم لانفيرميير زعما شحال لازم تعرفوا شحال لي يوتيوب لازم تعمروا واش من لي يوتيوب على حسب لي زاناليز توالفوا عفايس لكم حاجه بديهيه تالمون بعد هذا البروميير جور تاعي وكاين جوزت بعد 3 جور لا 4 جور موراها في لوبيتال هذايا دونك فريمون والفت وليت هاد الصوالح يجوني حاجه عاديه وليت نحكمني الملل
ووليت نروح البلايص واحد اخرين و نزيد نشوف حاجات واحد اخرين باك نجي نعاود ندير لي بريلافمون نروح ونجي نعاود ندير لي بريلافمون باسكو تكرهوا من حاجه واحده. سيتي با ما كاش بزاف دي كا شغل تاع انجكسيون ولا على بها رحنا دونك رحنا للسيرفيس تاع جينيكولوجي كيما كتشوفوا هنايا صوت القلب تاع الفيتوس فريمون بزاف حاله طوماش كان سيرفيس فارغ دونك اون با اسيستي لحتى اكوشمون اسيستي برك واحد لا سيزاريان. فوالا درت لكم غير تصويره باش نقدرش نصور ما دخلتش لداخل باسكو ما كناش لابسين لي توني دو بلوك دونك ديسيدينا حتى نشريو انا وصاحبتي دي توني دو بلوك ان شاء الله ونروحو واني نصور لكم ان شاء الله اذا قدرت. اي فوالا هذا البيبي اللي جا الله يبارك.